السلام عليكم. اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم المقطع فورتنايت، okay كالعادة فورتنايت. فاذا عجبكم المقطع لا تنسون ال like، وحاب اشكر في هذا المقطع هايبر اكس اللي تحتهم الاغراض هذه، ال package كامل اعطوني اياه هايبر اكس، يعطيهم الف عافية. تشوفون في هذا المقطع keyboard كامل اللي keyboard mouse، وفوق كذا ال mouse pad حق هايبر اكس، كلها حقت هايبر اكس. طبعا الاغراض هذه هي، اول شيء عندنا هذا الشيء مرة اكبر شيء اللي هو ال mouse pad، مرة كبير، يمديك تحط عليه mouse keyboard، ولو تحط سماعه اذا ما تستخدمها عليه كفيها كلها. ثاني شيء اللي هو هذه سماعه AirPod، cloud AirPods، مكتوب انها نينتندو سويتش، يعني تصلح للنينتندو سويتش اتوقع بال AUX. اللي هو الماوس اللي استعملته في المقطع هذا، ماوس هايبر اكس بولز فاير FPS Pro RGB، للي يحبون الالوان تقدر تاخذه، مناسب مرة، خفيف والله، خفيف مرة خفيف. فانا استعملته شخصيا، وفي الوان منه او في حركة انك تغير الالوان مثل ما تشوفون هنا، تخليه احمر او بنفسجي او ازرق او اصفر. عندنا الشيء الاخير اللي هو، عفوا مو بالشيء الاخير، عندنا السماعات اللي قلت لكم اني خذيتها من قبل اللي هي Cloud 2، تصلح للجوال، تصلح لل PC، تصلح للبلاي ستيشن، مكتوب هنا PC، PS 4، اكس بوكس 1 and mobile، فاستخداماتها كثيرة. وفوق كذا مع USB، لو تشوفون هنا هذا ال USB، ما تبغى تشبك AUX ك USB بعدين تشبك ال AUX في هذا ال adapter، فمنها انك تقلبه USB كذا. عندنا الشيء الاخير الحين اكبر شيء ثاني اللي هو ال keyboard اللوي Elite RGB. طبعا ال keyboard شوفوا المقطع اللي بنحط بعد شوي، RGB، فوق كذا انه في زر يقصر ويطول زي التدريج او زي ال roll كذا، ترقع لفوق يطول، تنزل على تحت يقصر. فوق كذا في ازرار جنبه اللي هو ازرار تشغيل، مثلا تشغل مقطع تشغل من هذا الزر بدل ما تضغط الماوس او شيء زي كذا. تبغى تطفي الاضاءة حقت ال keyboard مثلا، انت ما تبغى اي شيء حولك كالوان، تقدر تطفي الاضاءة من فوق على اليسار. في زي stand هنا تحت في اخر ال keyboard، زي الربل على حديد، ما ادري شلون اشرح لكم، لكن تريح عليه يدينك، فهذا شيء اسطوري. وفوق كذا اللي يلعبون كفورتنايت، ك كاونتر، كاي لعبه على ال PC مثلا بلاك اوبس، يقدر يغير الاحرف، مثلا ال W وال A وال S وال D تقدر تغيرها، ومعها زي الازرار، اربع ازرار. طبعا هذه الازرار اللي اقول لكم عنها اللي كانها الومنيوم، ال W وال A وال A وال S وال D. طيب طولت عليكم الحين فاعتذر على هذا الشيء، لكن ان شاء الله يعجبكم المقطع. لا تنسوا ال like، نبغى نشوف دعمكم على هذا المقطع، وتلقون رابط هايبر اكس تحت في ال description، اللي يبغى يشتري اغراض من اغراضهم، او تقدر تشتري من امازون، تقدر تشتري من جرير، تقدر تشتري من اشياء كثير. فيعطيكم العافية جميعا على المشاهدة، استمتعوا بالمقطع، لا تنسى ال like، واشوفكم على خير. خلونا من المفرحات شوي. انا مت واحد من المكيفات يا عيال. ما مكيفات، اليو. واحد تحت، جاك واحد. ما عندي شيء، ايش اسوي؟ عفوا. لا. knock ثاني. يا اسطوري، انت اسطورة يا شيخ، خذ ال bomb. جاكم skin اكس بوكس low مرة. وخر. مرة low. شفته؟ بس اسمع. ما يبني يا اخي. في بق. في صوت. في صوت. بس بالله. اوه ابو الهيل. عندي. ليه؟ ولا كثيرين والله. واحد كثيرين. ثلاثة. ابو الهيل. ما اسمع الا واحد. والله سمعتك بريالين، ايش تسوي؟ خذ لك هايبر اكس. ايوه عندي. What؟ Down baby. في صوت. باقي ناس. يا ساتر، امزح شباب، مو ب down baby. شلتوهم؟ قدام بالحرب. ام الحالة. انا لك هذا خلاص. عيال انا لقيت AK، وينه؟ من اللي زرفه؟ في AK قدام هنا، مأشر عليه انا، في بق. لا مأشر عليه. وين البق؟ مأشر على المكان. وين البق؟ Any bandage شباب؟ قدام بلكونه. I don't have anything. معك انت شو اسمه campfire. Yep، معي. بس انا اقول لكم في bandage ولا لا؟ لقيت bandage. مين يطلق ذا؟ ناس. وين؟ ناس سكر على نفسك. ابي bandage لو سمحت مستر Xbox. ابوي heal ك full، انت اصبر اصبر، خليني ابندج انا ثم انت لا. باخذ ثنتين وثلاث. خلاص بندج. كم health ك؟ بندج انت. هب طالع جقجق. هب على طول. اوح، فيصل مات. احلف. والله. لا، سنتين احط campfire لي لحالي يا شباب. اكسر اكسر. اصبر يا ورع. محترم ما شاء الله، تروح عنده عشان تحط campfire. خلاص، لا تكسر لا تكسر، والله لا اجلد. يا ريت. اكسر اكسر بعد. يا ابوي HyperX يا ابوي. مايكروفون HyperX تسوي له. ما حتقدر تغمض عينيك والله، ترى يعني اول game في الماوس و ماوس ولا keyboard؟ mouse، keyboard، كل شيء. Zone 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 zone. بيموت. فريكي no، لو في endless ممكن اعطيته اياه وطار. ما في. في ناس دباب، في ناس دباب. دباب ما في، يسارك. 44 44. اوه، دبابين، ساتر. ناس جاه فريك. صح عليك. فهد، الو. والله ما يطلق. هذا لا أكبر تمكسر ما موجة طقك. في حياتي اللي تحتك. وين راح؟ اوه، يقطع شكله. سري لك سلطان؟ ما بقول من هو، يذبحوني بعد هذا عادي. بريك يخش zone وفق. معك shield ات فهد؟ لا. والله game جلد يا جماعة. والله حظكم خرافي، ال zone عندكم. ابي اذبح واحد سلسل بس، خلني اخلص تحدي. مشكلة حقت تحديات. في chest. شس. والله انه عجبني keyboard، والله والله حلو. خش ولا؟ What، فيصل شته؟ اعطيت 32 32، لا، 32 واحد، صراحة ما ابي اكذب. What. جا جا. واحد شغل طيارة، واحد طب ليش تقول ما وين طيارة؟ في واحد تحتنا هنا. طيب، health ي مرة low، not welcome معليش. لا، بس. بس اصبر دقيقة. شفني يا فيصل، اول ما جيهم بيموت. ارحب. واحد طيرت من درع شوي. واحد جانا. اخي أنا واحد عندي، واحد بنزل. عندي، واحد عندي. اللي ال loot في heal بهيل. ها فيصل. يلبى ال heal، يلبى ال heal. راح يسار هذا. بس هيل، بس هيل. كم واحد، كم واحد يا سلام؟ بس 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 يموت. عندي عندي. امشي. وحش. يا اخي heal ي خايس يا اخي. في bandage معي اذا تبي. في bandage. موارد يا فيها، معي موارد. شوف 600 600 بس. هذول واحد منهم دمجته. اعطاك 100 100 يا ساتر. 44 مع بس 60. اوه. وش oh هو؟ my God، فنشه، لا تصدق عليه فنشه. الثاني قاعد يسال خويه ترى. واحد knock قدام قدام قدام، واحد هنا ورا الحجر ذا. ايه قاعد يسال خويه. شفت هديها ابشر. طلق على ناس ثانيين. okay انا فهد سبيك معك. عاش، قسم بالله. طيب. ذا قلق launcher. اوه صار. دمجتهم يا عيال. سلام bot. واحد knock. امه ما يخلص. كم معه launcher ذا؟ خلص شكله. عندي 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 واحد. باقي واحد والله هنا. شوف خلني شوف أحش. بعيد. لحد ليش؟ انا بموت. شكرا. معي كام و bandage. بنط نط فيها نط فيها. نط فيها. والله دمجت كفاية. دمجت شوي دمجت شوي. trick shot trick shot. down baby. خلاص، معلش. بالله بالله خل ابو موارد بس. تعال والله ما معي 600، امسك النص. 7 4 0. صفر خشب صفر مو 600 صفر. 7 4 0. لا لا ال zone ال zone ال zone. مين ذا؟ ترى ما ادري شويه. يا رب ما يكون في احد يا رب. جك جك. انا رميت وش؟ لي انا اقل واحد ترى. في campfire في campfire، لا تقعد تشغلني. قال لك عندي درع. ما عندي درع. full انا. طيب. تعال في bandage شيء فريكي عندك شيلات. yep yep وينها؟ 15. وين؟ خزان. ترى ضدنا 4 يا عيال. كذا نفس تو خلها. ايوه صح عليك صح عليك. دمجت في واحد. واحد قريب يا عيال، في واحد قريب مني. ما بقى شيء. عينك في الجقجق يا فهد صح؟ شارب سلير بعد. هذا وين تفني هذا؟ كمل كمل. شلون ما صار؟ دمجت 80. طيحت طيحت. طيحت واحد. اوف دمجوا واجد ترى. انا من بعيد لبعيد يا عيال، ها انا من بعيد لبعيد. بيمشون zone. واحد تحت واحد تحت مرة صح. لا نزلت امه واحد. لا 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 هذا ليزر ليزر ليزر. واقسم بالله لو يسارك يا فريك يسارك. شوف شوف عندي بالضبط. يا عيال والله اني 30 يا عيال. 3 شوف هيله. 3. معي ايش يسموه ذلك؟ نزل نزل. فكر يا شيخ. لا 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 انا مت. okay team ثاني بعد انت. بجيكم صبر. ذبح نفسه. في واحد وراك. سلمان تكفى. مات. حط الصوت لازم. ها؟ خويه وراه خويه وراه. وراك وراك. finish. لا وينه وينه وينه؟ فوق البيت فوق البيت. بموت انا. طيب سوي يا شوف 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 كريم. تكفى تكفى وحش. امسكه امسكه. الله عاد فيصل حاولت. لا تنسون الكود.